صباح الخير ومرحبا بكم فيديو جديده معايا اليوم. صافا لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كلشي بخير؟ ديما كنسول فيكم في الاول ديال الفيديو مي سي نورمال ياك ولا لا؟ بون انا الصباح هذا يلاه جيت للخدمه وغادي نديكم معايا اليوم في الفلوغ. وي غنديرو فلوغ اليوم باسكو توحشت لي فلوغ. سي با نتوما توحشتوا لي فلوغ ديالي ولا لا، مي انا توحشت نفلوغي. دونك غنديكم معايا اليوم نهار كامل ان شاء الله الا ما نسيتكم شي مره كوم دابيتود. اون فيت انا ديما كنبدا لي فلوغ وكنبقى غادا وفي الاخر كنصاب انني كيديوني المشاغل ديال النهار وكنصاب انني كنفلوغي وكنصاب انني ما هزيتش لا كاميرا وما درت حتى شي حاجه. اليوم جيت الخدمه بكري وجبت معايا جيمي حيت غادي نمشي على المدرسه. جيمي شنو غنقول لكم، يلا دوز لي زيفالياسيون الاولين، عرفتي دوك لي زيفال الاولين ديال العام. وهو بما انه ما كانش مسجل في المدرسه من شهر 9 حتى النص في شهر 10، دونك فاتو بزاف ديال لي لوسون وما جابش مزيان في الاغلبيه ديال الامتحانات. حتى لي مات الوغ كو لي مات نورمالمون كيجيب فيهم مزيان، كيجي غالبا هو الاول وكيجيب دي نوت اكسيلونت. حتى في لي مات ما جابش مزيان. دونك جو كومبرون العربيه ما يجيبش مزيان، جو كومبرون شي حوايج ولكن لي مات. دونك دابا يفو كون طرافاي، خاصنا نخدمو انصومبل. ما نكذبش عليكم اليوم دماغي مخربق وفريمون ما قادراش نفكر في الخدمه ولا في حتى شي حاجه. دابا انا راه في البيرو، هكا ما قلتش لكم راه حنا كنصوروا من البيرو. انا دابا راه في البيرو، دونك دماغي مخربق ما قادراش نفكر في الخدمه. كنفكر غير في الامتحانات والقرايه ديال الدراري وانني كيفاش خصني نخدم معاهم. فريمون تعصبت عليه البارح بزاف. دونك غنمشي للمدرسه دابا شي شويه وغنقول لكم شنو طرا وشنو قالوا لي داكشي كامل. جيت غير باش نحط لي ساك وهادشي حيت ثقيل عليا هنا في البيرو. نمشي للمدرسه ونجي ونبدا نخدم. دونك مشينا. ديال العشيه وقتلني الصاد في هاد لافيل. فريمون ديما كاين الشمس، ما عرفتش واش المغرب كامل سخونه اكطويلمون، ولكن راه دابا 21 في شهر 11 زعما نورمالمون راه الشتا هادي الشتا ومليان قرابين ما فهمتش. اون بليس دو سا مع الصباح كيكون البرد، دونك كنخرج لابسه تريكو حيت كنخرج بكري بزاف من الدار. كنخرج لابسه تريكو يلا كدوز واحد ساعتين 3 السوايع مع ديك العشره كتخرج الشمس. مع ديك الوحده كتولي ما تقدرش تمشى كاع في الزنقه بحال هكايا، ما تقدرش تمشى الا كانت شي ظليله. ايوا وكنبقاو بحال هكا عاوتاني مع ديك 8:30 ديال الليل كطيح كيجي المغرب كتغرب الشمس كيولي عاوتاني الموت تاع البرد. المهم انا جي بري بوزات باش ما كنوضش في الحقيقه ناخذ دي بوز، ولكن كومون فو دير الحقيقه كنحماق على الخدمه ديالي. انا اساسا جو في لو جور دو بيرسون اللي ما كانش عاجباني الخدمه وما كانش عاجبني داكشي اللي كندير، ما يمكنش نديرو. جو بار دو برينسيپ انني كندوز 90% ديال الوقت ديالي في البيرو. دونك خصني ندوزو مع دي جون مزيانين، خصني ندوزو انا كندير حاجه عاجباني، وخصني ندوزو سورتو انا فرحانه كوم دابيتود. هذيك هي لا ديفيز ديالي في الحياه. انا ما يمكنش ليا نعطيك 8 سوايع ديال من النهار ديالي ودوز عندي خايبه. جو بار دو برينسيپ انني كنعطيك 8 سوايع من نهاري، كنعطي لهاديك الشركه ولا هذاك البروجي ولا نابورت كوا 8 سوايع من نهاري. هاد 8 سوايع ما يمكنش نعتبرها اون كورفي، ما يمكنش نعتبرها بون هذه خدمه وهذه حياتي. هاد 8 سوايع حتى هي الفي بارتي دو حياتي وخصني نعيش فيها وانا فرحانه، حيت سي ما دوفيز في الحياه انني ندوز حياتي فرحانه. دونك ميمكنش نعطيك بورسونتاج كبير من حياتي وانا ما عاجبنيش الحال. و بار سا كي قلت كنت باغا نقول لكم حتى في لابيري حتى في لابيريود اللي كنت خدامه فيها كندير دي بوتي بولو اي تو وجابروني بزاف د الحاجات وكنت محتاجه الفلوس. حتى ديك الساعات جو تروفي لو مويان باش تعجبني خدمتي. الا ما كانش عاجبني الحال ان مينيموم، مثلا لا بيريود اللي كنت خدامه فيها في دي سونتر دابيل فاش كانت عندي 19 20 عام، حيت الفالي ترافايي ديك الساعات وما كانش عندي شي حل من غير سونتر دابيل وخاصني نخدم.
كان كيعجبني الخدمه كوميم، كيعجبني لو فيت ديال انني نعاون الناس، يعيطوا لي الناس في التليفون فين وصلت هاد لا كوموند ديالي ونعاونهم. يعني فاش كنشوف ناس اللي ما حاملينش مثلا سونتر دابيل، خديت غير مثال حيت هادي اكثر خدمه كنسمع ان لا خايبه، وهذا كنسمع الناس اللي ما عجبهمش الحال اللي ما حاملينش سونتر دابيل في مره وخدامين فيه، راه ما تنفهمش هاد القضيه، ما تنفهمش انك ما كتحملش الكليان كاملين. باغ اكزومبل داك النهار عيطت للسيرفيس كليون ديال لا سوسيتي جينيرال، دايوغ جي لامبرسيون كو عرفتي سي دوماج دو جينيراليزي بحال هكا، حيت هي اون ايكيب اللي خدامه وكلشي، ولكن فريمون جي لامبرسيون كو السيرفيس كليون ديال لا سوسيتي جينيرال هو اسوء سيرفيس كليون في العالم. الا كان شي تروفي باش نعطيو اسوء سيرفيس كليون في العالم ونعطيو سوسيتي جينيرال، حيت فريمون سي ترو. دونك فاش كنعيط لشي واحد في سيرفيس كليون وتيكون هو ما حاملش راسو وتيقولوا لي الناس اكوتي ويلي وعلاش كديري بحال ما هكذا ولا قصحتي معاه ولا شي حاجه، هو دو توت فاصون راه مسكين كيشد لي زابيل نهار كامل، انا جاريف با كومبروندر. حيت كيشد لي زابيل نهار كامل سي سون شوا، كيتخلص عليها هو اللي اختار. دونك خصو يديرها مزيانه. انا داكشي علاش كنكون ديما كليونت شيونط، حيت دائما فاش نخدم في شي خدمه عجباني، ميم فاش نمسح الطوابل في ماكدو عجبني الحال نمسح الطوابل في ماكدو. دونك بشويه غادي نطلع وغادي نولي تندير الخدمه اللي عجباني كومبليتمون. ولكن حتى في لي بيتي بولو كنختار ان بولو اللي عجبني. يعني مثلا الا كنت اتيديونت عندي 16 عام ولا 17 عام وباغا ندخل شويه ديال الصرف، كنت كندير سوايع للدراري الصغار، ما يمكنش ندير سوايع لشي دري صغير اللي ماما غادي تصدعني بزاف ولا ما غتفهمنيش انا كيفاش باغا نخدم اولا شي حاجه بحال هكا، فهمتوا؟ يعني حتى هذيك الساعات اللي ما كانش عندي لو شوا، هادشي اللي بغيت نقول لكم، حتى فاش ما كانش عندي لو شوا وخاصني ندخل الفلوس، ديما اون لو شوا الدراري، ديما اون لو شوا دو فيفر بيان ونحسو براسنا مزيانين. فريمون هادشي اللي بغيت نقول. المهم كنت كندير اون بوز كنضرب دوره في انترنت، وماشي كنضرب دوره في انترنت، كنضرب دوره في لاشين يوتيوب ديالي وكنشوف لي كومونتير. شنقول لكم، شكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم غزالين. جو سوي تري كونطونط ان لا فيديو قدرات تحل النقاش. كاين دي جون اللي متفقين معايا، كاين دي جون اللي ما متفقينش معايا، اللي تيقولوا لا لي مونطاليتي. الا ما كنتوش عارفين علاش من فيديو كنهضر، كنت حطيت لكم هذه شي يامات اليومين، حطيت لكم فيديو على زواج الصغر وعلى كيفاش كنفكر فيه في الحقيقه، على كيفاش كيبان ليا في الحقيقه. صافي تري لونطون وانا باغا ندير هذا لو سوجي، وكنت كنقول سي كيلكو شوز دانتيم انني نقول لكم لا راه زواج الصغر ما مزيانش، ولا بارطاجي معكم فريمون افكاري العميقه. عرفتوا لا كوميونيتي ديالي زوينه بزاف كنقول ديالي زعما بحال ديالي ما طويليه زعما الناس اللي كيتفرجوا في لي فيديو ديالي جو مون كونط بلي الناس زوينين بزاف، و اوني بلوتو دون لا بيانفيونس. غير لا فيديو فاش كتافيشا الناس وحده اخرين وتيكونوا جايين وما عارفينيش شكون وما عارفينش شكون انا ولا اش كندير ولا لو كادر فاش تصور هادشي، دي فوا كيجيوني دي كومونتير فشي شكل. مثلا لي كومونتير اللي تيقولوا ليا اللي شافوا غير لا فوتو دو بروفيل والعنوان وما تفرجوا كاع في لا فيديو حتى الاخر، تيبان ليهم راجلي اون مينياتور وهذيك البنيوته الصغيره حتى هي اون مينياتور، وتيحكموا عليك وداكشي، وتيجي يقول لك ويلي وشو الزين وبمن تزوجات. اولا راني ما غوادالوبي ما حتى شي حاجه، ثانيا الزين اش غنديرو به؟ غنعلقوه في الحيط. ثالثا انا الراجل اللي تيبان لي زوين وبوغوس وكلشي، vous voyez راه الزين راه سي جوست اش غنقول لكم الذوق ديال الواحد اولا، ثانيا فين كبرنا حنايا وداكشي كيعطيوك واحد المعايير ديال الزين معينين كيدخلوا لك في الدماغ ديالك. مثلا الاوروبيين كيعجبهم السمرات، مثلا المغاربه كيعجبهم البنات ديال لي بيي سكانديناف حيت كيبغيو البويض وداكشي. اون فيت كل بوبل كيفاش كيبان ليه الزين. يعني انا عاجبني راجلي ترونكيل بخير عليا، نفترضوا كاع هاد راجلي سيدي خيبوع انا عاجبني. انا ما كنفهمش اش هاد البجاحه ديال الناس انهم يجيو ويقول لك من نيتك تزوجتي بهذا، من نيتي تزوجت بهذا. شكون كنت كنتفرج قبيله في لا فيديو ديال مايا، عجبتني بزاف الهضره اللي كتقول ديك السيده. الا ما كنتوش كتفرجوا في مايا الدبيش الراقصه، كنصحكم خصوصا البنات تمشيو تفرجوا في الفيديو ديالها. انا متفقه معاها بزاف تاع الحاجات تقريبا في كل شيء. عرفتي كتهضر وكنحس تقريبا بحال انا اللي كنهضر، فريمون متفقه معاها بزاف ديال الحاجات، وكتعجبني ديك السيده بزاف، وجو تروف كو عندها بزاف ديال لو بوتونسييل في لي ريزو سوسيو. وجوغي فولو لا شي واحد كيعرفها وراها هاد لا فيديو، جوغي فولو انها تستغل هاد البوتونسييل بطريقه اخرى، وانها تكون في يوتيوب
وانها تبارطاجي بزاف ديال الحاجات وتقاد دي فيديو فريمون اللي مقادين اليوتيوب. فريمون جوغي فولو كيبان لي بزاف د الحاجات ممكن ديرو مع ديك السيده و بون جو كومبرون اوسي كو لا فولونتي تقدر ما تكونش كاينه اي تو، ولكن تبارك الله عليها عندها ما تقول، فريمون عندها ما تقول. تبعوا معايا الا كنتو، انا راه ما كنتبعش بزاف ديال لي شين يوتيوب اولا حتى لي انفلونسرز اولا حتى المشاهير في العالم العربي، ولكن هذيك السيده واعره بزاف، كتعجبني وكتعجبني الحياه اللي فيها وكيفاش كتقول اي حاجه. و هي كنتفرج في مايا وكنتفرج شكون اخر، كنتفرج في شاطاماطا حتى هي كتعجبني بزاف. شاطاماطا بنت الحي محمدي كتعجبني بزاف شاطاماطا، وجوغي فولو حتى هي فهاد شاطاماطا كتجيني راسها عامر وعندها بزاف ما يتقال وكتبقى تادابط مع النيفو ديال لي كومونتير اللي كيجيوها وداكشي، وكتبغي تكون او فيت هذاك البيرسوناج اللي كريات خصو يهضر بحال هكاك، ولكن ما كرهتش تهضر على دي بروبليم بوكو بلو سيريو. وحتى الطريقه باش واخده اليوتيوب تكريتيكي حتى اليوتيوبر الكبار، زعما ماشي ضروري تمشي غير دوك لي يوتيوبر اللي باين بان داكشي اللي كيديروا في شي شكل. راه كاين دي يوتيوبر اللي كيبانوا مزيانين وكلشي وفريمون لو كونتوني ديالهم ليس ديزيري، عاد خلي الناس اللي كيانفونتيو لي سيناريو وداكشي كامل. وبما انها هي في الكوليس ديال اليوتيوب اكيد غتكون كتعرف شي حوايج اكثر مني، يعني انا مشوكيه من لو موند ديال اليوتيوب، ساشون كو ما عنديش احتكاك بزاف باليوتيوب وزات وداكشي، ما عنديش كاع تقريبا احتكاك باليوتيوب وزات. كان عندي احتكاك مع البي ار، مع الكوتي اجونس، كنعرف لي يوتيوبرز اللي كيديروا دي كولابوراسيون وداكشي، كنعرف كومون سا سباس لي كولابوراسيون. مي هي عندها احتكاك بزاف مع لي يوتيوبرز وعندها كتهضر مع الناس بزاف، دونك جوغي فولو انها تهضر على كلشي ماشي غير لي يوتيوبر الصغار. و جو سوي سيغ انها او كورون دو بزاف د الحاجات اللي ما كتقولهمش، بزاف د الحاجات على يوتيوب، بزاف ديال لي سكوندال اللي ما كتقولهمش في لي فيديو ديالها. يمكن حيتاش بزاف داكشي وغيجبد ليها الصداع بزاف، ولكن جوغي فولو انا تهضر على كلشي. فوالا شنو باقي عندي ما ندير اليوم، غادي نسالي خدمه مع ديك الخمسه، كنجي للخدمه مع 9 وكناخذ لا بوز داج مع ديك الوحده كناكل، ومع الخمسه كنمشي للدار. وفي الحقيقه الا كان عندي شي حاجه ما يدار وداكشي كنكمل في الدار، وحتى وممكن ما نجيش مع 9 بالضبط، نجي مع 10 مع 11. ان غرو في الخدمه هنايا الي تري فليكسيبل، ليسونسيال هو انك تكون خدام وان لي ريزولطا يبانو وانك تكون كتحترم لي ديدلاين ديال لي بروجي اللي عندك. فوالا دونك احسن سيستيم باش تخدم في نظري، ما كرهتش خدامي كاملين يديروا بحال هكايا، مي بون باقيين حنا بعاد على بحال هادشي. باقي عندنا داكشي ديال مول الشكاره ومول الشركه وكتجي حيت خصك تجي، والخدمه بحال في المقاطعه تجي في الوقت وتمشي في الوقت، تبقى جالس واخا ما تكون كدير حتى شي حاجه جالس كتسنى ساعتك تضرب باش تمشي بحالك. جو سوي ا ما 4e طاس دو كافي اليوم، il faut que j'arrête. انا دابا غنكمل الخدمه ونمشي نتغدى شي حاجات في سوق الحد اللي جوست اكوتي، ومن تما نمشي للدار ونديكم معايا في لاسواغي. Tu me vis, approche alors. Que je sois cadrée. Je suis cadrée. Je t'étais déjà cadrée. T'étais bien Mais cadrée. quand tu approches, je suis pas cadrée. Non, tu es pas cadrée. Et là tu filmes. Oui. Bon, انا وجيمي جينا ناكلو شي شويه اليوم ياك، هو اللي كيصور داكشي. لما تشوفوا لا فيديو ماشي كادري راه جيمي هو اللي كيصور. Start. صافي ستارت. يلا ها هي شويه تبارك الله، فنه في الحقيقه، حيت دق ديجا 3 ديال الحويجات جابهم ليا السيد، الناس اللي ظريفين بزاف ومؤدبين بزاف فريمون. سوق الحد غزال. انا في المحل رقم 15 Et dans le sombre. الناس ديال المحل رقم 96. ها هو المنيو ديال المحل فريمون اثمنه مناسبه وداكشي فن والحوت يلاه مزيان.
وخصوصا لا بون هيمور ديال لي فوندور. ملي كنت كندور جاو البوليس قالوا لهم انهم خاصهم يبداو يسدوا مع الثلاثه. في الحقيقه اش نقول لكم، هي مزيان بالنسبه للكورونا فيروس، ولكن سي با بيان بالنسبه للناس اللي كياكلوا طرف الخبز من هذه البلاصه. يسدوا مع الثلاثه، زعما شحال غيبقى عندهم ديال الوقت باش يبيعوا، شحال غادي يدخلوا كاع من 9 ديال الصباح حتى ل3. الناس راه حتى العشيه عاده كتخرج. ميام ميام. كان ملي رجعنا من ديك 15 يوم ملي كانت ساد السوق، كانوا داروا الخمسة د العشيه خصك تسد السوق من 8 الصباح ل 5 د العشيه. ودروك ما عرفت ولا ثاني شويه سميتو ما عرفت شي نقاش ولا بيناتهم هذاك الشيء ما بين السلطه والناس ديال التجار، شويه رجعوا ثاني ل 7 د العشيه. والمشكل دابا ديال السوق دابا داروا 7 د العشيه وكيسدوا 13 باب. 13 تصور 13 باب كتسد وكيتحل واحد الباب، واحد باب 3 اللي كيخليو لعباد الله. تصور باب 3 بوحدو اللي كيخرج كلشي الناس اللي خدامين في سوق الحد. اش غنقول لك 3000 ما عرفتش شحال ديال البشر كتخرج من سوق الحد وكتخرج من باب واحد. تصور 13 باب مسدوده، 13 14 3 كيحلوا 3. هذا هو المشكل يا استاذ في هذا السوق هذا. من غير هذا الشيء فاش كيسدوا مع العشيه عاد كيبداو يخرجوا الناس. دابا كتوصل ل7 كيطرقوا البيبان كما قلت لك كيخليوه باب 3، والباب 3 كيكون التزاحم والناس مخلطه، الناس كيكون الازدحام في باب 3 ما يمكنش تدخل. دابا الى واحد شويه وجلسي حتى 7 وتشوفي بعينيك كلشي هادشي بعينيك. باب 3 كيكون الازدحام ما معنى الازدحام. والمشكل ديال هادشي كيجيو الناس كياكلوا هنا في القهوه، الكنيان ديالنا الكنيان كيجلسوا هنايا شويه ما كيتفاجئوا حتى يلقاو البيبان مسدودين. كان اللي كيخلي الطوموبيل السياره ديالو على باب 11. وهذا الشيء راه بعيد بالنسبه للناس. هادشي اللي كنقول لك الناس اللي والله الا كنهضر معاك بالواقع. طرات لي مع الكنيان ديالي هنا، 2 كنيانات ديالي كلاو هنا 7 تسد عليهم البيبان وخلاو الطوموبيل فوق 11 وديتهم حتى باب 3. وانا شديت لهم تاكسي صغيره، تصور شديت لهم تاكسي صغيره حتى جابوا الدوره الباب السوق كامل. والله الا تاكسي صغيره شديتها لهم وجابوا الدوره باش تجيبهم التاكسي فين، ماشي ديهم لدارهم، تجيبهم غير فين خلاو الطوموبيل باب 11. هذا راه كارثه. والناس ما كان يهضر هنا، والناس السياح والناس المغاربه اللي كيجيو لاكادير صراحه كيتفاجئوا على هذا الشيء. وخلاص السياح راه ما تلاقيش مع السياح ما كاين السائح بلا ما تقلب عليه باقي هنا ما كاين والو. انا كنهضر لك على السياحه المغربيه الداخليه ما كايناش. الناس كما قلت لك كتجي انت كتخلي طوموبيل باب 7 وتخرج باب 3 راه خصك 2 كيلومتر تجيب الدوره للسوق باش جات السياره ديالك. وهذا الشيء اللي كاين. وإلا جاو مع 3 ديال العشيه دابا ملي غيتسد الباب السوق كامل مع 3 ديال العشيه، واش انت من 9 الصباح حتى ل3 شحال غيجي عندك تقريبا ديال الكليان؟ دونك انت حال الحانوت غير هكذا. هذا هو المشكل الكبير، لان 3 دابا 3 د العشيه يلاه كتبدا الخدمه. اصلا ما كاينه الخدمه كما قلت لك، ودروك دابا 3 د العشيه يلاه كتبدا شويه الخدمه وغيسدوا عليك البيبان. اذا اش كيقولوا لي؟ اذا ما كايناش الخدمه صافي. اذا الناس اللي عارفين كطيح لهم الصير والخدامه لا حسن عوان والضوء والماء والكريه وداك الشيء، اذا الناس غيسدوا المحلات. غيسدوا من الافضل تسد المحل، لحقاش 8 حتى 3 من الافضل تسد المحل. حنايا اللي بغينا نقولوا هو ان ماشي حنايا ضد الاجراءات اللي كدير نعم باش تقي الناس من الكورونا فيروس. هي فعلا كاين الفيروس وهي فعلا خصنا نديروا شي اجراءات، ولكن هذه الاجراءات نفكروا فيها في الناس اللي حالين المحلات. نعم صح. وكيصرفوا على وليداتهم وكيصرفوا على عائلات وعندهم خدامه اللي تما كيصرفوا على عائلات. نعم صح. نديروا شي اجراءات. راه هنايا مثلا ما كاينش الزحام، دونك الناس يقدروا يجلسوا لهيه وناس واحد اخرين يجلسوا لهيه. لا المحلات كبار كاين فين كنديروا القوانين ديالنا والتباعد الاجتماعي كلشي كاين، ولكن كما قلت لك المشكل هو الناس اللي يهديهم اللي مكلفين هنا صراحه ما كاين شيء. شكرا بزاف سيدي. السلام عليكم.
مقاد ولا لا. جيسبر يكون مقاد. بون ضروري ننسى بانني كنفلوغي، ضروري ما يمكنش ما ننساش. هادي علاش نقول لكم شحال الساعه، هادي 3 ديال الصباح تقريبا، ومن قبيله وانا كنتحتت مع ليو وهو قاضي غرض خدام وانا منساه وجالسه حداه وناسيه راسي. وزعما بديت كندير في المونتاج تاع هاد لا فيديو اللي كتفرجوا فيها، ومن بعد نسيت راسي ولا كيوريني واحد لا بوبليسيتي ديال جول كوم كوا لا بوبليسيتي جاتو سيكس ماشي سيكسيست، جاتو فيها بروباغندا وباغا تورجع الرجال كاملين ترو اوبن مايندد ويأكسبتيو لوموسيكسواليتي وداكشي معجبوش. المهم بريف صافي الموضوع كان شيق، دونك النقاش كان حاد وطولنا فيه بزاف وما بانش ليا الوقت حتى دابا شت 3 ديال الصباح وقلت خاصني نجي نسدد لا فيديو الا كنت باغيه غدا نفيق، حيت الدراري غادي يفيقوا دو توت فاصون مع الصباح، وانا اون بليس خصني نكمل المونتاج باش نحطو لكم نهار الحد. فوالا خاصني نجي ونسد لا فيديو. مي قبل ما نسد لا فيديو بغيت نقول لكم بان الميساج ديال هاد لا فيديو كامله في الحقيقه، خصوصا من بعد ما مشيت للسوق وداكشي هو نشجعوا الكوميرس لوكال ونشجعوا البيع والشرايه ديال الدرب ديالنا، ديال الحومه ديالنا، ديال المدينه ديالنا. ما نكومونديوش من برا، ما نكومونديوش السلعه، نشجعوا فريمون هذاك الشيء اللي كيتباع عندنا، نخليو الماكله ديال اللي كتجي من على برا، ونشجعوا الكوميرس ديال بلادنا، ونشجعوا لي زونتربرونور والشركات المغربيه. فوالا هذا هو الميساج ديال لا فيديو. الا كنتم من اكادير سيروا للسوق الحد قبل 3 العشيه. فوالا لا فيديو خصني نسدها، جيسبر تكون عجباتكم. الا عجبتكم ديروا لايك واشتركوا في القناه اللي كنتو اول مره غتشوفوها. انا يعني بادخل فيها بالانايا. الا كنتو اول مره غتشوفوا القناه اشتركوا في القناه وما تنساوش، خليكم ديما فرحانين. بسلامه.